يقول لك نحن بعد الدين دارين نعيش دنيانا، وبالتالي نحن جربنا الكيدان. كوجي كسر راسك يا وسخ، الدين حق الكيدان يا وسخ يا ملعون، الدين حق الكيدان. ها دين بتاع الله سبحانه وتعالى، انت قلت مسلم يا وسخ، انت مسلم للكيدان؟ تبا لك ولأمثالك يا سافل، انت الكيدان ما رقصت معاهم ذات المتبع ده. لما نحن بنناقش في الكيدان والمنهج بتاعهم الباطل في المنبر ده وبقبضونا، انت يا وسخ ما كنت بترقص معاهم ورقصوك الكيدان بيدينهم ده ذاته. رقصت في أقبل على دربنا كنت حيرانة، ومرتك جابت الذهب أدته لها ويوك يوك يوك يوك. تبا لكم أيها الملايين، أنتم ما رقصتوا مع الكيدان يا سفلة. أنا بتكلم مع الشفات الآن اللي بيحاربوا الإسلام باسم ممارسات الكيدان. الكيدان ده مجرمين معروفين، الكلام انت بتحارب الإسلام يا وسخ وبتخط الكيدان.